هاجمت اليوتيوبرز تونسية مقيمة بالمغرب نجلاء غرس الله طليقها فؤاد قبيبو رجل ابتسام باطمة، وذلك بسبب ابنها سلطان. واختارت نجلاء خاصية ستوري على حسابها على موقع تبادل الصور وفيديوهات انستغرام من أجل تمرير رسالة عتاب ولوم لطليقها قبيبو. جاء فيها: أن تكون أبا هي مسؤولية يا رجل، إذ لم تتمكن من تحملها كما ينبغي. من الأفضل أن تختفي وتلعب دور ميت على التواجد وجلب العار لطفل صغير في الوقت الذي يقوم والده العزيز بإلغاء جميع مكالماته، وفي الوقت الذي أشعلت فيه نجلاء غرس الله مواقع التواصل الاجتماعي بتدويناتها المثيرة للجدل. التزم فؤاد قبيبو الصمت ولم يعلق على اتهامات طليقته. ومن جهة أخرى أطلت اليوتيوبرز التونسية على متابعيها عبر شريط فيديو شاركته مع متابعيها على التعاطف مع صغيرها، وكشفت أيضا أنها ليست معتادة على الشجار أو الفضائح عبر السوشيال ميديا، غير أنها لم تتملك نفسها عندما رأت دموع وحزن ابنها سلطان، مبرزة أنها لم تقم بتقاسم رسائل صوتية في إشارة إلى حجم الألم الذي لحق الطفل الصغير جراء تصرف والده، موضحة أن الأمر ألمها جدا لدرجة أنها اضطرت إلى الحديث عنه وليس رغبة منها في إثارة الضجة. وبعدما كشف فؤاد قبيبو أنه ندم على إنجاب ولد معها وندم أن تكون هي أم ابنه سلطان، طليقة فؤاد قبيبو التونسية خرجت قبل قليل ونشرت فيديو لشخص يتحدث بالتونسية عن القهوة: إذا رأيت شخصا يشرب قهوة في منتصف الليل ومن بعد يمشي الفرش ويتمدد ويجيه النوم عادي جدا كأنه ما صار شيء، هذا ما تحكي معه على الأحاسيس، كإشارة منها أحاسيسها تجاهه ماتت وما عندي إحساس للرد.